Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la matière de l'SVT pour les classes de première année. Le régime alimentaire phytophage herbivore. On va commencer. Le régime alimentaire phytophage herbivore. غادي نتعرفوا على النظام الغذائي العشب. بالنسبة لنا هنا غادي نتعرفوا على النظام الغذائي العشب بالنسبة للبقرة. دوكيمون 1. Une vache brutant de l'herbe يعني بقرة تشر الأعشاب. Document 2. Les étapes de la rumination. rumination هي الاجترار. المراحل ديال الاجترار ديال واحد البقرة. إذا عندنا A, B et C. عندها ثلاثة د المراحل ديال الاجترار. Document numéro 3. Les différentes poches de l'estomac de la vache. إذا غادي نتعرفوا على مختلف الجيوب اللي تتكون منها المعدة ديال البقرة. إذا عندنا بي بونس، A ويسوفاج، B فيي، عندنا C بوني و E كيات. Document numéro 4. La carne de la vache يعني الجمجمة ديال البقرة. عندنا هنايا كونديل، 4 كونديل. 1 لي مولير اللي هما الأضراس. ثانيا عندنا باغ، هي هاد لاباغ اللي تيكونوا لاصقين فيها لي مولير. عندنا لاباغ اللي هي هادي اللي بالاحمر. بالنسبه ل عندنا كاييت. اذا هادو هما مختلف الجيوب اللي تتكون منهم ليستوما دو لا فاش. اذا لي ديفيرونس بوش دو ليستوما دو لا فاش عندنا بونس ويستوفاج فييت وبوني وكاييت. غادي نمروا باش نتعرفوا على الدوكيمون نيميرو 4. دوكيمون نيميرو 4. لا كران دو لا فاش يعني عندنا الجمجمه ديال البقره. رابعا عندنا هنايا كونديل. 1 لي مولير الادراس. 2 عندنا لاباغ اللي هي هادي في هاد الفراغ هذا. و 3 عندنا انسيسيف اللي هما القواطع. اذا الفم تتكون لنا من لي مولير لي بريمولير وعندنا لي انسيسيف ولي كانين. اما بالنسبه الجمجمه ديال هاد البقره هادي فعندنا فيها لي مولير وعندنا هاد لاباغ هادي وعندنا لي زانسيسيف. غادي نجاوبوا على الاسئله اللي متواجده في الباج 36 في الباج 37. عندنا الكلاسمون دي زيتاب ا بي اي سي. فغادي نكلاسيو بي هي الاولى، سي هي الثانيه و ا هي الثالثه. فعندنا لا فاش ايت ان انيمال هيربيفور ريمينون يعني عندنا لا فاش وهو واحد الحيوان اللي هو عاشب وتيجتر. La vache possède une denture incomplète يعني la vache هاد البقرة عندها واحد الأسنان اللي هي غير متكاملة car elle n'a pas de canine ما عندهاش الأنياب et des incisives وما عندهاش كذلك القواطع dans la mâchoire supérieure يعني في هذاك الفك العلوي ما عندهاش الأنياب وما عندهاش كذلك القواطع فاش في الفك العلوي. L'estomac de la vache contient 4 cavités يعني المعدة ديال واحد البقرة تتحتوي على ياش؟ تتحتوي على 4 ديال الجيوب. فعندنا هنايا لا فاش بوسيد اون دونتور انكومبليت يعني بالنسبة لا فاش عندها واحد النظام ديال الأسنان غير متكامل car elle n'a pas de canine et des incisives dans la mâchoire supérieure. بالنسبة لها ما عندهاش القواطع وكذلك ما عندهاش الأنياب فاش في الفك العلوي. L'estomac de la vache contient 4 cavités. بالنسبة للمعدة ديال واحد البقرة فراه عندها واحد 4 ديال الجيوب. La comparaison du type digestif chez un phytophage et un zoophage يعني المقارنة ديال الجهاز الهضمي لواحد العشب وآخر لحم. Document 5. Le type digestif du chat zoophage carnivore يعني لأن الشا وهي حيوان اللي هو كارنيفور بمعنى لحم. فعندنا شنو هما هادو يعني لي كورون انتستان المعي الغليظ لي كورون انتستان. عندنا ثانيا عندنا انتستان غريل المعي الرقيق. وبالنسبه لهنايا عندنا 3 كوكيم 4 estomac و 5 oesophage. اذا هادو هما مختلف النقاط اللي مطلوب منا اننا نملؤوا الفراغات نتاعهم. فهنايا بالنسبه لو شا لو تيب ديجستيف دو شا زوفاج
غادي نمروا باش نتعرفوا على الدوكيمون نيميرو 6 تيب ديجيستيف دو لابان، يعني الجهاز الهضمي ديال واحد الارنب. عندنا 1 اويسوفاج، 2 استوما المعده، 3 انتستان غرال هو المعي الرقيق، 4 غرو انتستان المعي الغليظ، كويكوم هو يعني هذاك البلاصه فاش يكون فيها البراز. نمروا لا باج 39 باش نحلوا هاد الوثيقتين دوكيمون 5 et دوكيمون 6. لو شا est un animal carnivore، فهنايا القطه واحد الحيوان اللي هو لحم. لو لابان est un animal herbivore، بالنسبه للارنب هو حيوان عاشب. لو تيب ديجيستيف chez le lapin est plus long que le type digestif du chat avec un cocume très développé. فبالنسبه يعني هذاك الجهاز الهضمي ديال لابان فهو طول واكبر من ديال لو شا، وبالنسبه لو كوكيم تري ديفلوبي. لو كوكيم ديالو يعني هذاك المكان اللي تيكون فيه البراز، فتيكون جد معقد ولا كبير بزاف. اذا هذا هو الفرق ولا كومباريزون entre le document 5 et le document 6. Document 7. Les caractéristiques du type digestif d'un œsophage et d'un phytophage. بالنسبة للوثيقة 7 عندنا المميزات ديال واحد الجهاز الهضمي بالنسبة للعاشب لواحد آخر اللي هو لحم. إذا غادي نديرو هنايا غنحطو المميزات ديال كل واحد فيهم. Caractéristiques du type digestif عندنا بالنسبة œsophage والاستوما، intestin grêle، كويكوم، gros intestin وكونكلوزيون. بالنسبه يعني الخلاصه اشنو غادي يكون فيها. بالنسبه للويسوفاج شنو عندنا بالنسبه شي لافاش عند البقره، بالنسبه اللي عندها الويسوفاج ديالها نورمال. اما بالنسبه لو شا عندنا كذلك نورمال. نشوفوا الاستوما المعده، بالنسبه شي لافاش عندنا 4 كافيتي، عندها 4 ديال الجيوبه. اما بالنسبه لو شا عندها ان كافيتي، ان سول كافيتي، عندها جيب واحد. غادي نشوفوا الانتستان غرال بالنسبه للمعي الرقيق، فغادي نشوفوا عنده بالنسبه للبقره عندها بلو لون، بالنسبه شي لو شا بلي كورت، يعني عندنا هنايا قصير، وبالنسبه للبقره فهو طويل. عندنا كويكوم عندنا بوتي بالنسبه لافاش، وبالنسبه للكويكوم ديال لو شا كذلك بوتي. غرو انتستان بالنسبه للمعي الغليظ، المعي الغليظ. شي لافاج تري لون يعني طويل بزاف، وشي لو شا فهو قصير كور. الكونكلوزيون شنو هو الخلاصه ما بين يعني هاد الجهاز الهضمي اللي هو عند لافاج والجهاز الهضمي شي لو شا. لو تيب ديجيستيف الجهاز الهضمي شي لي كارنيفور يعني شي وهو عند اللاحمين، اي كور يعني هو قصير كو دي هيربيفور. بالنسبه للجهاز الهضمي عند اللواحم فتيكون صغير من الجهاز الهضمي عند العاشبين. اذا كانت هذه هي الكونكلوزيون اللي بالنسبه الفرق واللي عرفنا فيها لي كاركتيرستيك ديال لو تيب ديجيستيف شي لافاش و لي تيب ديجيستيف شي لو شا، وعرفنا الفرق ما بيناتهم ان لوسوفاج نورمال عندهم بزوج. بالنسبه للمعده الاستوما فعندنا 4 ديال الجوبه بالنسبه للبقره وجايب واحد بالنسبه لو شا. الانتستان غرال يعني المعي الرقيق بالنسبه لافاش فهو طويل، وبالنسبه لو شا فهو قصير. كويكوم هو اللي تيكون فيه البراز فهما صغار بجوج. غرو انتستان يعني الامعاء الغليظه تري لون بالنسبه لافاش، كورت بالنسبه لو شا. الكونكلوزيون ان الجهاز الهضمي عند اللواحم تيكون اقصر من الجهاز الهضمي عند العواشب. Document 8. Comparaison des dents d'un œsophage et d'un phytophage ruminant. غادي نديرو واحد المقارنه ما بين دونتور يعني الفك ديال الاسنان ديال واحد الحيوان اللي هو عاشب واخر اللي هو لحم. اذا غادي نطرقوا باش نتعرفوا على كران دو شا و دون دو فاش. اذا كران هو هذا ديال لو شا، وبالنسبه لهذا يعني ديال الفاش. عندنا
Document 8. Comparaison des dents d'un œsophage إذن phytophage ruminant. إذن غادي نقوموا بالمقارنة ديال واحد الجمجمتين للحيوانين، واحد لحم والآخر عشب. إذن غادي نتعرفوا على هاد الحيوانين. عندنا أنيمو كران دو شا يعني جمجمة ديال لو شا وجمجمة ديال لافاش يعني ديال البقرة. غادي نشوفوا هنايا كونديل. إذن غادي نمروا باش نجاوبوا على هاد الأرقام. عندنا 4 كونديل، ان انسيسيف اللي هما القواطع، جوج كراك يعني الانياب، كارناسيي. بالنسبه لهنا تيتسموا هادو لي كارناسيي. علاش؟ عندنا ديال لو شا تيكونوا حادين تنسميهم لي كارناسيي. بالنسبه لي دون دو فاش عندنا الكونديل كذلك. بالنسبه لنا عندنا لا باغ هذه تتسمى هذا الفراغ هذا باغ. بالنسبه للثانيين عندنا كانين اللي هما الانياب. لي انسيسيف هما القواطع. لاحظوا اننا عندنا لي انسيسيف والكانين فقط في الفك السفلي، ما عندناش في الفك العلوي. وعندنا لي مولير هما الاضراس. لي مولير بريمولير هما الاضراس الخلفيه. اذا عندنا هنايا فقط الكونديل باغ كانين انسيسيف او لي مولير. هنا عندنا كونديل، عندنا انسيسيف، عندنا كروك، وعندنا كارناسيي. اذا غادي نحاولوا اننا نشوفوا هذا الجدول هذا. عندنا دون الاسنان فورم يعني الهيئه ديالهم لو رول الدور ديالهم، فورم كذلك او لو رول الدور. عندنا بالنسبه للان شنو عندنا؟ الان عندنا لي انسيسيف. بالنسبه لو شا كي دايرين بوتي يعني لاحظوا انهم كيفاش ظاهرين انهم صغار. اما بالنسبه البقرة فعندنا لون هما طوالين. إذن لون وكي دايرين يعني الديكور ديالهم لو رول ديالهم يعني شنو تنعملوا بهم الدور ديالهم اغاشي وكوبي. بالنسبه لهاد لي زانسيسيف بالنسبه للبقره فتيتم بهم القطع وكذلك يعني القطع يعني انهم قواطع. هنا تنتكلموا على لي زانسيسيف. غادي نمروا لي كانين لي كانين هما الانياب. الكروك يعني بالنسبه للحيوان اللي تيكون لحم ما تنسميوش عنده كانين وتنقولوا كروك. عندنا لا فورم ديالهم بالنسبه للو شا عندنا لون اي بوينتو يعني هما مقمقمين وحادين. ديشيري اي تيوي شنو هو الدور ديالهم؟ يعني ديشيري وكذلك للقتل انها هي باش تقتل الفريسه نتاعها. غادي نشوفوا بالنسبه للبقره فما عندناش لي كانين وما عندناش كروك. لماذا؟ لأن البقرة وهي حيوان عاشب ليس بلحم. غادي نشوفوا 3. عندنا لي مولير ولا لي كارناسيي. لي مولير بالنسبة لأشنو؟ لي مولير عندنا بالنسبة للبقرة ولي كارناسيير عندنا بالنسبة لو شا. كيفاش دايرين؟ لا فورم ديال هاد لي كارناسيير اللي عندهم بوينتو وشنو الدور ديالهم كوبي. أما بالنسبة لي مولير بلا فهما بلا وكي دايرين بغوية يعني تتنضغ بهم وهي بغوية، تتشتر بهم وهي بغوية. غادي نشوفوا نحاول نعطي الصيغة يعني فورمول دونتير الصيغة ديال الأسنان. فبالنسبة لو شا شنو عندنا جوج ديال لي انسيسيف وعندنا واحد ديال ماشي لي كانين ولكن عندنا لي كروك. عندنا واحد ديال لي كروك وعندنا 3 ديالاش لي كارناسيير 3 ديال لي كارناسيير. اذا لاحظوا ما غاديش يكونوا فحال ديال لي دونتير ديال لافاش. علاش؟ لان لو شا فهي حيوان لحم عندها دي زانسيسيف عندها دي كروك عندها دي كارناسيير. اذا نكتبوا جوج ديال لي زانسيسيف وان ديال لي كروك و3 ديال لي كارناسيير. اما بالنسبه لافاش فعندها 3 ديال لي زانسيسيف عندها 1 ديال لي كانين وعندها 2 ديال لي بريمولير وعندها 4 ديال لي مولير. اذا كان هذا هو الفرق ما بين لو شا اي لا فاش. غادي نشوفوا الخلاصه ديال هذا الدرس هذا في الباج 41 يعني غادي نشوفوا اكسبلواتاسيون دي اكتيفيتي اي دو دوكيمون. هاد الدوكيمون اللي تكلمنا عليهم غادي نعطيو الخلاصه ديالهم في هاد لاباج هادي. لا دونتور اي انكومبليت شي لي زانيمو هيربيفور يعني هذاك الفك ديال الاسنان غير كامل بالنسبه لي زانيمو اللي تيكونوا عاشبين. لو كونديل d'articulation
permet des mouvements transversaux de la mâchoire inférieure. يعني هاد الكونديل اللي هي هنايا شنو تتمكننا، شنو الدور ديالها؟ تسمح لنا بالقيام بواحد الحركات يعني ذهاب واياب في الاتجاهين بالعكس دو لا مâchoire inférieure، في هذاك المشوار الفك السفلي. غنتحدثوا على شي لي زانيمو كارنيفور. بالنسبه للحيوانات اللحمه لي كروك سون ديفلوبي اي utilisés pour tuer la proie. يعني قال لك هذوك لي كروك هما هذوك الانياب او هذوك باش القواطع ديالها حتى سون ديفلوبي، فهما حادين بواحد الدرجه انها تقدر تقوم بالقتل ديال الفريسه ديالها لا بروا. لي موفمون دو لا مâchoire inférieure sont verticaux يعني كذلك عندها الحركات ديال الفك السفلي ديالها inférieur sont verticaux، تقوم هي بحركات ذهاب واياب في الاتجاهين.